بسم الله الرحمن الرحيم. يا طيبة يا بيت رسول الله ونورك جاي من نوره، يا بخت اللي قدر يلقاه يصلي في روضته ويزوره الروضة الشريفة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة، يا باب روضته إذا فتحت لنا وكأنها الجنات تفتح للدخول. ما بين منبره الكريم وبيته الروضة الغناء تزهو بالسدول. أهنا مكان جلوسكم وحديثكم، أهنا مشيتم والضروب لكم ذلول. أحفيت رجلي على رجلي تلتقي بمكان مشيك، ذاك أقصى ما أطول. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، يا من بعثك الله رحمة وهداية للعالمين، وكنت بالمؤمنين رؤوف رحيم، يا خاتم الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين. نسألك اللهم أن تجمعنا وتجعلنا ممن يحشر في زمرته يوم القيامة، وأن نشرب من حوضه الشريف وبيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. نشهد أنك يا رسول الله قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين، وجعلت أمتك على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلاة ربي وسلامه عليك وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين، وجزاك الله عنا وعن